جاد. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو عبارة عن، طبعا بما انه هلا صيام ورمضان وما في انه انا بركب تيمبا اليوم، هي هو حده، بس بشاشة شي على الضوء على فكرة، بس اليوم ما في ركضه لانه صايم وعطشان وهيك، فما بديش اتعب اكتر. فرح ارجيكم كيف بيلعب هو free، ومنه بتشوفوا. بضل متحمس. يلا بس يا سيمبا. يا سيمبا بعد free. Hey. Whoa. Hey. Hey. Yeah. I'm making a change today. The liquor been taking the pain away. I heard you was giving your chain away. That's kinda like giving your fame away. What's wrong with you? I sit in a box where the owners do. A boss is a role that I've grown into. I love you to death, but I told you the truth. I can't just be with you and only you. Yeah, I got one Virgil, got one in that day, it's the only two, man. How many times have I shown and proved, man? How many nights I've been woke, swerving the potholes, not trying to fuck up the wheels on the road, okay? Funny how life goes, he thought. وهلا صار له وقت مشطه لسيمبا، عم بعذب. لا يا سيمبا sit. سيمبا هونيك. بس انا هيك كل يوم مشط له، كرمال هيك ما بهر منه شعر كتير. هلا بدي مشيه شوي. وهلا صار معنا شي، شاف كلب جارتنا وطلت دنت عوي، بس بلا فايدة. سيمبا سلم. إيه. بالايد التانية، لا بالايد التانية سلم. برافو. لا انا ما بعرف ليش سيمبا بحب هيك يقعد هالقعدة. وهلا قرر يخزق لي البنطلون، ما بعرف شو صار معه. هو بهالعمر كتير بحب يقعد على كل شي على اسنانه. ولهون بنكون وصلنا لاخر الفيديو. ما تنسوا تعملوا like، subscribe، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد مني ومن سيمبا. قلهم bye، يلا bye.